اخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله تكون يعني الامور ديالكم كاملة تمام. فعلى بركة الله، شوف، اي واحد كيبغي يطلق اعلانات في الفيسبوك خاصو دائما يسول راسو شنو هو الهدف من هذا الاعلان. واش بغيت انني نبان الناس يعرفوني؟ واش بغيت انهم يتفاعلوا معايا؟ ولا بغيت نبيع؟ وخلينا نكونوا صريحين، لانه الاغلبية ديال الناس يعني الهدف النهائي ديالهم هو البيع. يعني ما اي حاجة درتيها فانت في الاخر بغيتي تبيع. فكنلقى الاغلبية ديال الناس كيدير واحد الغلط ملي كيبغيو انهم يحققوا هذا الهدف ديال البيع. شنو هو؟ كيدير مثلا حمله اعلانية الهدف ديالها التفاعل. التفاعل شنو كيدير؟ كيجي هنايا كيختار واتساب، كيصيفط الناس للواتساب، وهنايا شنو كيوقع؟ كيجيو بزاف ديال الرسائل رسائل رسائل، يعني كيحمقوا الناس بالميساجات، رسائل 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 رسائل. شحال ديال الناس كيشريو مثلا؟ كل 100 واحد، كل 100 message يقدر يشري عنده واحد ولا ممكن يشريو عنده جوج. فعلاش هادشي هذا؟ كيجي كيقول لك راه انا طلقت حمله اعلانية عطيتها مثلا $5، vraiment جاتني يعني التكلفة ديال ال message ما جاتني بوالو، يلاه جاتني ب2 دراهم، 0.2 ولا 0.3 ولا قل كاع. قال لك الاعلان هذا صراحة راه جاتني واحد ال cost اللي مزيانه. على اي اساس هذيك ال cost مزيانه؟ فعلى اي اساس حنا كنعتبروا هاد ال cost مزيانه؟ فانت اللي طلقتي حمله اعلانية وجاوبك جوج ديال الناس هما اللي كونفيرميتي معاهم، اذا عندك جوج ديال ال lead، عندك جوج ديال lead، جوج lead. يعني انت راه ماشي جاتك المبيعه ولا هادو فقط واحد الاحاسيس كاذبة كناخذوهم من السوشيال ميديا ولا كناخذوهم من الشركات الاعلانية على اساس اننا حققنا الهدف من الاعلان. لا، انت مادام انك كدير الهدف هو هذا، شتي الهدف هو البيع. وهنا مادام انني يعني جبت جوج ديال الناس intéressés فقربت نبيع ليهم، ماشي الهدف انني الناس يتساجاو معايا ويديو ليا بزاف ديال الوقت. فبالتالي هنايا ماشي جبت l'objectif ديالي، ما جبتوش ب 0.2 ولا 0.3، لا، جبتو ب $5 ديال الاعلان، انفستيت $5 في ال ads وجبت جوج، يعني $5 كنقسموها على جوج ديال leads، شحال كتعطينا؟ كتعطينا جوج ونص، عفوا $2.5. يعني انايا ها هي الا كنا حسبناها بال lead فانا جبت ال lead ب25 درهم، 25 درهم باش جبت ال lead، ماشي ب0.2 ولا 0.5. مزيان، فمزيان. وفي هذه الحالة هذه خويا محسن باش تنصحنا باش ما يوقعش عندنا هذا المشكل هذا ديال les messages، ولكن في الاخر كنلقاو انه يعني البيع ما كاينش، هما les messages ولكن البيع ما كاينش، يلاه واحد جوج ديال الناس اللي كيشريو. ففي هذه الحالة الا كنتي انت بغيتي الوسيلة ديال الواتساب هي اللي بانت لك انها مزيانه، انك تقدر انك تقنع فيها ال client، ف ما تخدمش بهذه الطريقة ديال انك تصيفط الناس objectif ديال التفاعل. حاول انك دير objectif ديال البيع، التحويل. هي هذه التحويلات، التحويلات هي البيع، هي البيع نيت. فمني كنخدمو ب l'objectif ديال التحويل، الفيسبوك مكاتيغوري ال data ديالو. فانت ما كتقولوش فيسبوك ملي كدير الاعلان ديال التفاعل على اساس انك راه بغيتي تجيب مبيعات باقل ثمن، لا، ميتا راه عارفه كل catégorie ديال الناس ولا كل catégorie حاطه فيه واحد الاهتمامات معينة. يعني انت الا حطيتي 5 دولار راه غتبقى تصيفط لك الناس اللي ماشي intéressés، تصيفط لك الناس، تصيفط لك الناس حتى الاخر، ولا تصيفط لك واحد جوج على حسب ال budget ديالك، على حسب يعني ال budget ديالك. ولكن حنا ملي كنقولوا الميطا، حنا بغيناك انك تصيفطي لينا الناس اللي vraiment كيشريو. فهنا شنو كيدير؟ كتعطيه مثلا 5 دولار. اسيدي، حنا نقولوا هاد 5 دولار جابت لينا مثلا نقولوا جابت لينا 20 message، ياك؟ تقول لي شنو هو الفرق؟ غنزيدك 20 message. شحال كونفيرمينا اسيدي؟ نقولوا كونفيرمينا بحال l'objectif الاول، جوج ديال المبيعات، جوج lead مثلا. فبالتالي هاد 5 دولار هادي الا قسمناها على جوج كتساوي لينا 2.5، 2.5 دولار. كل مبيعة ب2.5 دولار، يعني بحال هادي نيت. ولكن خويا محسن، فين كاين الفرق هنا؟ الفرق هو انني وفرت عليا الوقت. الفرق هو انني يعني هنا وفرت عليا الوقت اللي هي هادي. شوفوا هنا شحال خاصني باش انني نهضر مع 100 واحد، شحال خاصني ديال الوقت. يعني وفرت عليا الوقت، وبالتالي هذيك الوقت غنقدر نانفيستيها في حاجة اخرى، اللي هي مثلا نقدر انفيستيها نقاد مثلا اعلان جديد، نقاد créa جديده، نقدر انني نقلب على produit جديد. يعني هي ملي كنقولوا اعلانات هنايا تفاعل، فهنا ال cost هي الوقت. وهنايا حاولت انني نوفر الوقت باش انني انفيستي في حوايج اخرين اللي غنقدر يخليوني انني نافونسي في ال business ديالي. فالمعادله هكا دايره. وباش ما كنمشي l'objectif ديالي، باش ما ممكن يكون نفس ال budget وممكن حسن، ممكن هذه تكون حسن عاوتاني، وممكن العكس من ناحية ديال ال cost، ممكن العكس تكون هذه حسن وهذه لا. ولكن راه الوقت، راه كنربح الوقت، راه كنمشي عند الناس اللي كيشريو. السلام عليكم، كيهضر معاك، كيشري، لانه هاد الناس catégorie ديال الناس اللي كيشريو، ماشي ديال الناس اللي كيبقاو يسولوا ويصدروا. فهذا هو الفرق ما بين انك دير تخدم، الا كنتي كتخدم بالواتساب في ال business ديالك، ما بين التفاعل وما بين التحويل. هنا ملي كنقولوا تحويلات ماشي website، لا، تحويلات واتساب. فهنايا كنقصدوا يعني واتساب، ولو انك تكون كتخدم تحويلات راه واتساب، انت خدام واتساب. يعني الناس اللي غادي يجيو عندك ويسولوك، غير هاد الناس اللي غادي يجيو يسولوك، الاهتمامات ديالهم، فملي كتحدد l'objectif اول مرة ديال التحويلات ماشي هو ملي كتحدد ديال التفاعل. هاد الناس هادو ال qualité ديالهم طالعه على هاد الناس، لانه شوف هنا 20 message جبنا منهم جوج ديال les leads، والوقت اللي غادي نانفيستيو باش اننا نكونفيرميو مع 20 واحد ماشي هي اللي غادي نوفر باش اننا نهضروا مع 100 واحد، ماشي نفس الوقت. وبالتالي هنايا معادلة ديال الوقت مزيان. والحاجة الاخرى، مسحوا هادشي هذا، هي website. website يعني كتزيد توفر عليك، يعني بحال قلتي المستوى الثالث من انك توفر الوقت. هنا كنديرو المتجر الالكتروني. مزيان. فهنا ملي كنديرو متجر الكتروني، ملي كنخدمو على متجر الكتروني، شنو كنجيو هنايا؟ عندنا ads ديالنا، اعلانات. ملي كنديرو اعلان، كما كان النوع ديال هاد الاعلان، نقصدو بها حملة اعلانية مثلا، حملة اعلانية. فالحاجة اللي غادي نقدر نقول لكم هنايا هي انكم خدموا بنوع ال creative ديالكم. مثلا اجي انا نشوف كيفاش كنخدم مثلا الطريقة ديالي مثلا في store، متجر. كنجي كندير حمله اعلانيه. شوفوا معايا، حمله اعلانيه، حمله اعلانية. كنجي كندير كنقسمها، كنحاول يكون عندي minimum اقل شيء واحد تقريبا. كنفضل انايا تخدم زعما بزاف ديال les créas، ولكن اقل شيء نقول لك 5 مثلا، 5 créas. كنجي هاد الخمسة ديال les créas كتكون عندنا اسمحوا لي، مزيان. مزيان، عندنا ad set، ad set، ad set، ad set، ad set، ياك؟ 1 2 3 4 5. اشنو كندير هنايا؟ عندي هنايا حملة فيها 5 ديال ال ad set. كنجي كل حملة، كل ad set كنجي كندير ad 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 1 ad. مزيان مزيان، يعني حتى لهنا يعني بان لي الامور كاملين باينين وما كاينش شي غموض، لانه كلشي بان ليا ما فيهش شي صعوبة. فهنا شنو كندير في ال ad ديالي؟ كندير فيه ال créa، créa 1، créa 2، créa 3، créa 4، créa 5. مزيان. فهنا كنطلق الحملة الاعلانية ديالي. اشنو كيوقع؟ كتبان ليا كنطلق اعلانات، المتجر الالكتروني ديالي كلشي مزيان، الامور كاملة مضبوطة مزيان. كدوز واحد المدة اللي معقولة بين يومين 3 ايام، كنلقى راسي مثلا انايا هادي مثلا سباندات مثلا par exemple نديرو 10 دولار، 10 دولار، 10 دولار، 10 دولار، 10 دولار. مزيان. هادي شحال جابت ليا؟ جابت ليا شحال من lead؟ جابت ليا 5. هادي شحال من lead؟ جابت ليا 2. هادي شحال من lead؟ جابت ليا 3. هادي شحال جابت ليا من lead؟ Lead جابت ليا 1. هادي شحال جابت ليا من lead؟ جابت ليا lead، جابت ليا 8، 8 ديال ال lead. مزيان. هنايا هنا هادي بشحال مقيومه لينا؟ هادي تقريبا شحال ال cost؟ Cost per lead ولا per action؟ نديرو per action، per action كتساوي هي هادي، هي 10 مقسومة على هادي كتعطينا شحال من lead. فبالتالي 10 5 ديال ال lead هي 2 دولار، هي جابت لينا كل lead ب2 دولار. هادي بشحال؟ جاب 2 ديال lead، يعني جابت لينا كل lead CPA كتساوي 5 دولار، يعني كل lead ب5 دولار. وحنا ديك الساعة حاسبين الارقام ديالنا، عارفين ال product ديالنا، les charges ديالنا، عارفين الامور كاملين. وهنا كنحسبوا واش هذا الاعلان هذا ال cost مربحانا ولا ما مربحاناش، يعني ماشي كنجيو كنخدموا عشوائيا، كنكونوا déjà عارفين الارقام ديالنا. كيبقاو غير المتغيرات اللي داخل فيهم الاعلانات. ف هنا كنشوف، اسمحوا لي نشوف مزيان. ف هنا lead نقولوا مثلا هنايا CPA 3.3 مثلا دولار، ياك؟ مزيان. هنايا جابت لينا lead وحده مثلا، بشحال ال CPA ديالها؟ هي 10 دولار، لانه جابت لينا غير وحده وحنايا نفقنا 10 دولار. وهنايا جابت لينا 8 ديال المبيعات، يعني مبيعه مثلا بشحال؟ مثلا انا ما حسبتهاش، ولكن غادي نديرو تقريبا غادي تكون واحد مثلا 1.2 دولار. مزيان مزيان. فدابا هنايا l'objectif هو انني نشوف شنو هي ال créa اللي مزيانه، وعلى اساس هاد الشيء هذا كنحاول نستنتج شنو هو النوع ديال les créas اللي كيكون مزيان باش نحاول انه injecter بحالهم. فهنا كنجي كنشوف فينا هما les créas اللي مزيانين. اجي نشوف هادي 2 دولار، هادي 2 دولار مزيانه، هادي 5 ربما ما مزياناش، هادي 3.3 مزيانه. راه ماشي كنقول مزيانه يعني حسب الارقام ديالي. هادي 10، لا، ما مزياناش. هادي مزيانه، perfect، مزيان مزيان. هنا قلنا 5 ما مزياناش لينا، قلنا 10 ما مزياناش لينا. يعني هادو كاملين créa. هادي حيد، حيدها، هادي حيدها. يعني هاد créa ما خدامينش ليا. اللي مزيانين هما هادو، كنخليهم، كنخليهم، كنخليها. وهنايا كندوز انني يعني ن scaler. الا كنت خدام مثلا كنت خدام ب CBO، كنت خدام CBO، راه كنزيد من الحملة الاعلانيه، كنزيد ال budget ديالي. كنزيد ال budget بشرط داخل 20%، كنفوتش 20%. الا كنت خدام ABO، راه كندخل الحملات ولا ال ad sets اللي مزيانين ليا وكنزيد ال budget، كنزيد ال budget. زيد، مزيانه، ما مزياناش حيدناها، مزيانه زيد ال budget، ما مزياناش، مزيانه زيد ال budget. واخا، بشحال غنزيدو ال budget حتى في ABO؟ حتى هي 20% ال maximum. وهكا كنكونو كن scaler يو شوية بشويه، كنعرفوا الارقام ديالنا، كنضبطوا الارقام ديالنا، كنعرفوا les créas اللي مزيانين، وكنبداو اننا ن scaler يو شوية بشويه. والقضية اللي بغيتك انك ديرها هي انه ال créa اللي مزيانه، مثلا هذه مزيانه، فكنمشي كن injecter بحالها، كنقاد بحالو. هذه مزيانه، بانت ليا مزيانه، كنمشي كنقاد نفسها، ماشي زعما غادي هي بالضبط، وانما نفس الفكره، لانه الفكرة خدامه، الطريقة باش قديت ال creative ديالي مزيانه. هنا بحال قلتي كان الزاوية التسويقية مزيانه، فانا كنحاول انني ن scaler حتى في ال creative اللي مادام انه خدام ليا، فراه هذا هو المنطقي، هو انني نخدم بحالو ونحاول انني ن dupliquer ال résultat ديالي. فباش انني ن dupliquer ال résultat ديالي، فمن المنطق انني مادام هذا ال concept خدام ليا ديال هادي creative، فغنمشي نقاد بحالو، وهكا كنوصل l'objectif ديالي اللي هو انني يعني نجيب مبيعه بواحد الثمن اللي مزيان. ف هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. شكرا لكم على الوقت ديالكم، وكنتمنى لكم التوفيق والتيسير، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. اعانكم الله.